عشرة. شوفوا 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 يا هادي صبارة راضية بالمكتوب، صبرها وكان صبرها خير، سبحانه الحكمة والتدبير، سبحانه. شوفوا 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 يا ناس ما يجرى بديور الناس. شوفوا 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 يا ناس. اجي وتشوفوا معانا. دخلت عليك بالله امي، غير قولي لي واش ما كاينينش الضيوف فاش غادي نخدم. شوف بنتي، راكي ما غادي تطيحي غير في مكفس. سوليني انا اش داز عليا قبل ما ناخذ باك الله يرحمه. درت على شي 20 دار، وكل دار مولاتها فيها شي لوله. لا وهمي ماشي بحال هادي، وعباد الله اختي مخليها في السطور ما قدرت تقول لها تدخلي، وغير الدار انا كنقلبها 10 ديال المرات في النهار. راك اكتفيت هدو امي، واش ما عزيتش عليك؟ كيفاش ما عزيتيش عليا؟ على انت ماشي بنتي، ولكن الله يعملها للضعف. امي راه كتفيقني في النصاصه ديال الليل، في النصاصه ديال الليل باش تسولني واش المواعيد تغسلو. وغير البارح تصبين انا عاودتو 3 ديال المرات وشليتو 2 المرات، ياك كتعرفي التصبين ديالي، وطلعتو للسطح وطلقتو في الحبل، ومن بعد لا هي شداتو وجمعاتو ولاحتو عليا وقالت لي سيري عاوديه. كاينه طحت بحال هادشي وكثر، ما عليك بنيتي الا تصبري حتى يحمر الله. شفتي امي جاية. تعطلت عليك، عرفتي كنت كنقلب عليهم، ما عرفتش فين درتهم. ما كاين باس ان شاء الله. مالك انت واقفة قدامي بحال المنخار؟ سيري شوفي الكوزينة شنو خاصها، وسيري دخلي اختك معاك تعاونك، وعاودوا المواعن اللي حكيتي البارح عاودوهم بالحكان، راه العوين مع النصارى ولا الكلاس خسارة. بقيت تهزي عليا تما يديك. يا لطيف على هاد بنات اليوم، يا لطيف العكس قاتلهم اولا. عرفتي ما باغيين يديروا والو، باغيين غير يسمعوا ويبرقوا، هادشي اللي كاين. مصاب يكونوا هما هادوك باش ما تعذبيش تبقى غدا ما جا. وعلى الله. بسم الله. بلاتي، ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، 5، ها 6، ها 7، ها 8، ها 9، ها 10. الله يفرقنا بلا ذنوب. هكا لاله. بسم الله. اريد. بسم الله. بلاتي بلاتي، سكيت. واقيلا ماشي هما داكشي وماشي هو داك، نعاودهم بالحساب. بلاتي، ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7، ها 8، ها شتو ناقصين. شوف يديك. وقف وقف وقف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي قد عمرها هي طايحة. يا لطيف، راسي مشطون، عرفتي الشطنة قتنا. كتوقع، الله يكون في العوان. سمي الله. أرى يديك. ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، 5. شحال تما قلنا؟ هادو 5. 5. زيدك واحد، هادي 6. 6، ها 7، ها 8، 9، 10. الله يفرقنا بلا ذنوب. هما هادوك الحاجة. هما هادوك 10، هما هادوك. هما هادوك الشريف. سير. الحاجة ما نحتاجش نوصيك على زهرة، هذيك راه بنتكم. عيبه هنيه تقولي هاد الهضرة. شتي زهره وبنتي سناء ما عندي حتى شي فرق بيناتهم، والله شاهد عليا. ما فيها حتى شك. هيا عيطي ليها سوليها، انا بعد المرات كنحك عليها على الشغل، ولكن مصلحتها غدا ولا بعد غدا تمشي عند راجلها ويلقاها ناقصه علام، اش غايقول؟ عند من كانت؟ عند فلانه. ايوا كاين هادشي ولا لا؟ كاينه. وشتي؟ ربي يخليك الحاجة ويخلي لك سيد الحاجة. ولاين. ايوا ندوز الحاجة، الوليدات خليتهم ما عندهم ما ياكلوا، والبنيته راه خليتها في السطوان كتعاين. خيار، وملي الوليدات ما عندهم ما ياكلوا بنتك بوحدها في السطوان وباقا تابعك الطريق، ما نحصركش للغدا. الله يهنك. ومرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. زهره اجي سلم على امك. سلمي لي على سيد الحاج وعلى خير. صافا امي غدا. ايوا خوتك كيبقاو بوحديهم بنتي. سلمي عليهم شي مرة نجي نشوفهم. ايوا خليتكم. اجي هنيه، جلس جلس. لاباس الحاجة؟ جلس. لا غير جلس جلس جلس. جبد داك الفلوس جبدهم. ها هما. غنعاودوهم بالحساب. ها هما، وراه حنا حسبناهم جوج المرات الحاجة. ونحسبوهم حتى 10 ولا 20، مالناش خاسرين، نعاودو نحسبوهم. انا شاكه مع الراس دايخ. كتوقع الشريفة، الله يكون في العون. شفتي دابا مهمتي شنو دايز عليا؟ مالك انت شنو كتبرقمي تما؟ كنقول والو. تقال لك ان شاء الله. شحال قلنا؟ 1 2 3 4، ها 4، ها 5، ها 6، 7، قلنا 7، 8، 9، 10. الله يفرقنا بلا ذنوب. هكا لاله. ايوا دابا تهنيتي، هما هادوك. شت اختي ملي كتشوفي امك كتزاد فيك ضلعيك لاباس. زهره، زهره، امك هي غاده، غنبقاو غير انا وياك. عرفتيني؟ فهمتيني ياك؟ هكا لاله. ايوا ما تديش عليها الحاجة. ما نديش عليها. ها ورد بالك، الدنيا مخالطة، ديروا شونك. ايوا خليتكم على خير. سلامه. واش امي كيفاش عايشه انا مع هاد المراة؟ وغير صبره بنيتي، هذيك راه ماشي لخاطرها، واللي شاف شي حاجة يقول الله يستر. تعطلت عليك بنيتي. تعطلتي عليا امي وخليتيني جالسة هنا بوحدي. عافاك اختي لا ما تسمحي لي، راه بسببي تعطلات. واش غنديروا بنيتي مع هذيك الحمقى؟ راه ما كتعطيك داك 2 فرانك حتى كتحمقك عليهم. ايوا هذيك الساعة خليني نمشي حتى تسالي شغلك وتبعيني. ودابا غير سكتينا، حنا غادي نمشيو نشريو لك داكشي اللي بغيتي. ايوا عرفتي بعدا شنو خاصني؟ خاصني انا لا السبرديله والسروال وحتى الصنداله، واخا يكونوا رخاص. على لاله شحال قبطنا لولوفات؟ راه يلاه كلها 10000 ريال. المهم انا شري لي داكشي اللي خاصني ودبري راسك. ايوا اخوك اللي تابعني بغا صباط، واختك جلابه والماكله، منين عندي انا هادشي؟ منين؟ شي هاد الهضرة انا راه ما عندي ما ندير بها. يا قلتي لي غتشري الحوايج، ايوا شريهم ليا وسكتيني عليك. شتي امي بلاصة ديك الجلابه اللي غتشري ليا، شري لها عافاك اللي بغات. واخا لاله، حنا غادي نشريو لك داكشي اللي بغيتي، غير كان كنقول لك فين غادي يمشيو هاد الفلوس، واش غادي يقدونا بعدا ولا لا. انا راه ماشي شغلي، راك عارفه كيف ديري. ويكون خير ان شاء الله. ديري لها خاطر عافاك امي. سيري بنيتي دخلي، الله يعاونك. سلام. مالك تعطلتي؟ فين بقيتي؟ كنت غير مع امي، راني ما عطيتها حتى حاجة. الله يغصبك، على انا قلت لك عطيتيها ولا ما عطيتيها؟ وزيد عاودي هاد الصالون ونفضيه من الغبرة. يلا ياك عاد قدينا غير مور الفطور. عاودي قديه، راه جلسات فيه امك وترون. بغيتي يخرج عزيزك ويلقاه مرون، كتعرفيه هو فيه الوسواس ويقول لك شكون اللي كان عندكم. عزيزي ظريف والله ما كيقول شي حاجة. ونقص نقص هضر، الله يغصبك. دي داك الصينية وغسلي داك الكيسان مزيان، غسليهم فركيهم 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 مزيان، وعاودي ديك العطريه بالتنقيه. والله لاله عنايتي، ياك عاد نقيتها فوق 3 ديال المرات. فوق 3 د المرات و4 و5 و6 مالنا، راه كلشي ولا كيتباع مزور وكلشي فيه الدوايات. اييه و10 المرات. 10 د المرات؟ شتك اختي كتمزي عليا ياك لاباس؟ حاشا على انت ديال الطنز، حاشا. حيانا عليك يا الزرموميه، الزرنه اللي عارفك. يزيد النفس الا، يزيد النفس الا. سيد المكي؟ باقي متكي؟ انا متكي كنقرا الجريدة. وقل لي انت بعدا، هذاك خالد وقتاش غادي يرجع؟ واحد مشى يا لاله الدوج عاد مشى. ودخلت عليك بالله دابا لاش هاد خسران الفلوس، لاش هاد الصفر، دابا ما يجي حتى يكون طرق داك الفليسات كلهم اللي خدا. يا لاله خلي الولد يرتاح مع راسو. حيانا عليك انت وياه، كتفقوا نتوما بجوج. وقل لي دابا طلقني للفراجه، واش دخلت علينا ولا لا؟ والله ما عرفت، انا كتعرفني هادشي ديال الحفلات ما عنديش معاهم، ورانا قلتها لك. ايوا بابا يلا تمشي تفوج معنا شي شوية، راه حتى لطيفة اختي وراجلها غادي يكونوا تما. وعلاش ما كيدوزوش لعندنا؟ ايوا مسكينه اختي لطيفة ما كتساليش من شغال الدار وعاد الخدمة، وحتى عبد اللطيف راجلها ما كيساليش مسكين. على ما عندهم متعلمة والو، حتى شي وحده ما بغات تكتب لهم. الله يجيبك على خير. ما عرفتش انت كاع هادشي اللي طاري؟ راه غير سناء بنتي الله يرضي عليها كتمشي تعاون اختها مرة مرة. ايوا وقريتها. ما تخافش عليا بابا، انا كندير هكذا وهكذا. وقل لي بعدا دابا طلق لي الفراجه، واش تخلط علينا ولا لا؟ والله ما عرفت، انا كتعرفوني انا قلتها لك. بلاتي واش هادشي غادي يكون عندهم مختلط يعني mix؟ وراه هادشي اللي كاين. لا مختلط زوينة عندك هذا مختلط. ولا انت ما عارفش هادشي؟ راه من شحال هادي وكيعجبك. وانا كتعرفوني انا ما كيعجبنيش هادشي، ورانا قلتها لك. خلاص بابا، هادشي راه ما بقاش يتمنو، هذاك الوقت راه تبدل. تبدلات عليكم نتوما، اما انا عليا لا، انا غادي نسرح رجليا. ايوا قبل ما تنوض تسرح رجليك طلع. طلع؟ اش غادي نطلع؟ الفلوس. ولاش عاوتاني هاد الفلوس؟ لاش؟ باش نشري ال cadeau، باش نحمر وجهي قدام قراناتي، هادشي علاش. عطيها بابا الفلوس، راه خصها ما تحشمناش قدام الناس. حياني عليكم، ما كتهناو حتى كتنتفوا لواحد فلوسو، عاد تبقاو على خاطركم. ربي يخليك لينا بابا، والله يطولنا في عمرك. واخا لالا، شحال خصك لالا خدوج لهاد ال cadeau؟ ايوا على الاقل خصني واحد 10,000 ريال، هي القليلة. كتعرف الفلوس ديال هاد الوقيته راه ما بقات فيهم بركة. جاتك بقاي لي على خاطرك. ايوا شنو؟ غتعطيهم له هنا ولا غندوز عندك للحانوت؟ اش غادي ندوز للحانوت؟ راه عندي شي بركة في المليون نعطيك منها. شفنا كنقول لك غندوز عندك للحانوت كيركبوا لك العفارت السليمانية، ياك لاباس؟ شنو عندك في داك الحانوت؟ ما تقلقيش، بقى على خاطرك، ما تقلقيش. ما تقلقش، بقى على خاطرك. حيانا عليك. سناء عفا بنيتي تخرجي معايا، ملي كنبغي نشري شي حاجة كيخصني اللي يكون معايا باش نختارو انا وياه. واخا؟ ما يمكن لياش ماما، خصني نمشي la fac وعاد خصني نرجع باش نمشي معاك للحفله. ويلا وكي غيكون فيا شنو المعمول؟ وانا ما كنعرفش نخرج بوحدي. دي معاك المتعلمه. والله الا بصح ديها معاك ماما راه تعاونك. معايا الخدامة، حتى هذيك غادي نديها معايا وغنتكل عليها تختار ليا كيتها وهي وذوقها وحالتها وشفيتها، لا هي ولا امها ولباسهم. ايوا واش غندير؟ ما عندي ما ندير، غنقضي بها وصافي. والله ما عرفت شنو نعمل معاكم، ما خليتوني لا نتكا ولا نخرج نشرح رجليا، ما كاين غير الهضرة وجبد الفلوس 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 الفلوس. انا نايضه. ايوا نوض، ها دوز الماريو هو الاول، هو الاول، جبد الحبة الفلوس هو الاول. شحال بالخاطر ولا لا؟ راه قالك شحال بالخاطر، راه قالك شحال بالخاطر. وسمعتم انا شي سمكة. كحل شوية، ارى ليا هذاك. هذا؟ لا اللي فوق منه. هذا؟ لا سيدي، لا اللي فوق منه. هذا؟ لا سيدي، اللي حدا الفختي. شتي خلي الفختي وحسب 3 ورا هذاك اللي فوق منه. الفختي حسب 3 هذاك اللي فوق منه. هذا؟ لا سيدي، لا وعاد نعطيك السر، لا ما حل معايا دماغك وسمعني اش كنقول لك. الاخر اللي فوق منه. هذا؟ حسب، قلت لك حسب 6 اللي تحت من 6. لا ها وايه هذاك. اي هي عندك غير بشوية. اي لا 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 ويلي حالته هذا كيضرب على الشعه. ارى كحز، ارى هذاك. لا سيدي. هذا. لا شتي ضو الصباح. ضو الصباح القوقي اللي فوق منه. ايه. خلي القوقي اللي فوق منه. ارى ليا الفختي. ايه. ايه. اللي درتي عليه صباعك الاول قبل ما تحسب 6. واخا. هذاك. هذا. اللي حدا الفخري. خلي الفخري اللي حدا، انا قلت لك اللي شوف الله يخليك. ركز معايا، حل معايا دماغك. واخا لا بيكون يخدم. الله يعطيك الستر. هذا. لا. اللي درت عليه صباعك الاول. هذا. هذا. الله يعطيك الصحة. هذاك. اي. ودابا هذا شحال كتقول فيه؟ هذا 900 درهم. شحال هي 900 درهم؟ هي 18000 ريال. 18000 ريال. ولا اسمح لي، خداوه الناس حبابي ما يكذبوش عليا، خداوه غير ب 12. حرام حرام الحاجة، واش نزيد عليك؟ ولا على الحاجة غصبك. قلت لك خداوه غير ب 12 ما يكذبوش عليا، وكلامك هو الكبير. وخذيه ب 800 يلا. شحال هي 800؟ 16. لا انا من غير 12 ما نزيدكش، صافي بغيتي هو هذاك، ما بغيتيش خليني نمشي بحالي. ملي بغيتي خذيه ب 700 وصافي. قلت لك 12000 ريال ما نزيدكش عليها فرنك، صافي هادشي اللي كاين. شحال قاصحة الحاجة والله الا ما قاصحة شي. يلا وقطع وقضي الغرض ووفي. ها انا غنوفي الله يودي. مالك انت كتنفخ؟ مالك ينفخوا عليك السبوعه ان شاء الله. هانا ها حق البقص، هانا هالوفا الحاج. يلا وقضي الغرض. بسم الله. دا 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 ولا انا ما عليتش عيني، ولا غزال هذاك اللي الفوق شهوة منه. بغيت هذاك، انا مزوقه فيك هذاك. فين هو؟ راه هو لا الفوق هاني ولا غزال هذاك. ولا انا ما شفتوش. لا عاد الله الله الله. مالك تحتي؟ ونوض نوض دغيا نوض دغيا رانا مزروب. صعيب. لا ما تليش بيع، ما بيع شيء، ما بيع شيء. لا باس ما تليش بيع، ما تليش بيع. لا صافي. الله يغصبك، مالي جاية نسعاك ولا جاية نطلبك؟ قد عمرك. اولي استغفر الله العظيم، باقا واقفة هنا ما تليش بيع. نوض نوض يلا يلا يلا، هذا راه حمق. يلا نمشيو لحانوت اخرى. عافاك لاله، الله يجازيك بخير، شي بركة باش نسافر ماشي ولد هنايا وتقطع بيا الحبل. الله يكون في العوانه سيدي، الله يسهل. بغيت نمشي للدار الله يجازيك بخير وتقطع بيا الحبل وما لقيتش باش نركب. الله يسهل. الله يرحم ليكم الوالدين. عافاكم. وقلت لك الله يسهل. عافاكم عافاكم، الله يجازيكم بخير. ويلي وسير سير تقضي حاجة لراسك، الله يغصبك. مرحبا. اش حب الخاطر لاله؟ ايوا شهوة عندك هاد الشيء كله شهوة. بارك الله فيك. وشوف عطاني هذاك. هذا؟ لا لا لا، هذاك اللي حداه. اللي حداه هذا؟ ويلي ودير بالك معايا، شتي ديك الوسطاني؟ نعم. الحمامي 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 الحمامي. اي حمامي هذاك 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 هذاك. اي هذا جبد هذاك. تبارك الله على الذوق ديالك. الله يبارك فيك. الفن. مازال هذا مازال. صافي خذيه. اجي يا اما نوري لك دار خوالي، عاد تبدا تقول لي انت خذي هذا ولا ما تاخذيش هذا، الله يغصبك. دابا قول شحال كتقول دابا انت في هذا؟ 18000 ريال 900 درهم. وليك انتيا. وعلاش ليا غير ليا انا؟ واش غادي نقول لك؟ سبحان الله، الوالدة محطوطة من صوتها. الوالدة؟ في يامات الشباب ديالها. ابن ادم خسر ما بقاش يعرف يهضر، الله يغصبك. ودابا طلقني طلقني ورا ليا، قول لي ها جيراني ما يكذبوش عليا، خداو غير ب 12000 ريال. عرفتي تجيك مليح انت الاولى، بالصحة والراحة. يلا وعبر ها وفي. شنو ولا فين مصطفى؟ الله اعلم. الله اعلم فين كانوا؟ لا. فين كانوا؟ قلبي مزيان. زيد قدام. اشوفي. زيد قدام. قلبي فين؟ الله يخصك انت. الله يمسخك. انت شتيه ملي كان كيسرقني شتيه. وعلى غد يكون شفار. ولي يا ربي يا سيدي كي غيكون فيا ومنين غيجيني باش نرد ال cadeau للناس اللي عاطيني؟ وانت نتوما مدوخين راسكم بهذاك ال cadeau. باقا كترد عليا الهضرة، باقا يا الفعايه الزرموميه، يا طيحت شهر يا طيحت شهر. فين كانوا عينيك فين؟ وعيني راه كانوا في رجليا اللي طايبين. تحرك تحرك، فين كانوا عينيك؟ كي غندير؟ وداك الشيء جبته معايا حدو قدو، والو ما جبتش معايا حتى الزايد اللي غادي، والو ما تحرك، باقا كتشوف فيا. انا اللي عنيتك كون شريتي داكشي في الحانوت الاول ما كانش يوقع هادشي باينة مشى من الحانوت الثانية. وانت باش عرفتي كان في الحانوت الثانية؟ وباينه من داك وجه السلوكه، عيني الله يحفظ كيخلعوا. ياك وهذيك الساعة ملي شتيه كون عطيتيه طرشه ولا جوج ولا عيطت للبوليس ونجمعوا عليه الزوقه. مالكم عاوتاني اش وقع؟ تسرقت سنة ابنيتي، تسرقت. وكيف وقع لك ماما حتى تسرقتي؟ كيف وقع ليا؟ سول هذيك الصقعه تقول لك كيف وقع ليا. واحد الدرويش دار براسو سعاي وسرق لاله عنايتي. هادشي اللي فقسك يا ماما. وعلى هادشي سهلتيه؟ حساب لي الله يستر غير شي حاجة وقعت لك. الله ينجيني ما وقع ليا والو. ولا دابا غير قولي لي كي غندير، كي غندخل باش ندخل عند الناس بيدي كطيش خاوية؟ بالناقص لا تمشيش عندهم، وحتى لا تلاقيتيهم قولي لهم راكي كنتي عيانه. لا ما يمكنش، هادوك جيراني وحبابي ما عندي عليهم مقاله، خصني نمشي عندهم. ايوا صافي غير تصرفي وغير ما تجيبهاش في راسك ماما عافاك. ايوا ندي شي تكشيطه ولا شي service ديال البديع. ايوا حتى هذا حل، ما ديش عليها راكي عارفاها. عندك منظر. يلا لا ديش عليها راكي عارفاها عصبية. اختي امك مريضه وغتمرضني انا معاها. راني عارفاها فيها الوسواس والاعصاب. غير هاد العشية كنتي واقفة معانا عرفتي رجلينا راه طابو. زهره راه هادشي ما عطاها الله، راه حتى بابا مشى يحمق معاها. يلا اختي الله يعافاك دوزي لي داك l'ensemble ال beige ديالي، راه باغية عاد نمشي عند ليلى صاحبتي وندوز عند لطيفة اختي. يلا. جنان السبيل والجلسايه من بغا الزين الحنين في نهار الجمعة وشعلوا النار فيا. لا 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 والله الا لا هاد المكي خصو يزيدني في الصداق. هاي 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 لا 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 عنايتي جيتي غزاله كتحمقي فنه. ومعلوم راني فنه بليلة يطريلك داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. على انا اللي خلقت راسي زينة، ربي اللي خلقني هكا. اجي نقول لك سناء باقا ما جات، مشات عند ليلى تجيب شي كنانش. هدا غسله يديك؟ غسلتهم. وسد السلسلة والتكشيطه رانا غادي نبدلها. وعلاش لاله؟ لا عرفتي علاش؟ لان هذه فايته لابساها في داك الحضور الاخر، والناس اللي كانوا في داك الحضور هما اللي يكونوا في هذا الحضور، وغادي يسحب لهم هي اللي عندي خايبة حتى المعاوده. لاله عنايتي والله العظيم الا كتجيك زوينة. هي عرفتها كتجي، وحتى انت وليتي هماوشان كتقول لي هذه زوينة هذه خايبة. الله يغصبك شويني فيك. والله العظيم راه كتجيك فنه مع داك الشربيل الاحمر، عرفتي داك؟ لا ما غنلبسش الشربيل هاد المرة، غنلبس صباط talon باش نبان همه وشان وقلده، وملي ندخل كلشي ينتبه ليا. راه داك التكشيطاره دابا هادي تشاي خلاتني دابا وتعطلات وغادي نبقى جالسة ما نلقاوش حتى فين نجلسوا. راه قالت لي يمكن تدوز عند لطيفة تجيب الولد باش نحضيه لكم. وحتى شعري انا باقا ما صاوبته. ها انت شوف باش انا قلت لك، ها انت شوف هادي، ها زوينة فنه ولكن غتجيك شوية مضيقه. علاش غادي تجيني مضيقه وانا عاد فصلتها لبستها الاولى والخيط دارها لي sur mesure؟ لا حيت يمكن شوية غلاضيتي داكشي علاش. الله يعطيك العمى، خمسة في عينك فسيكفيكهم الله والسميع العالم. مصاب كون غير كنت ناكل الماكلة اللي كتاكل انت وما باين شي عليك. عرفتي شنو دير؟ الله يعطيك الستر. دابا انت ما عندك شغل، ما عندك جالسة ما شتي لا ركاني خصهم يتحكوا لا ماعن خصهم يتعاودوا، جالسة قدامي بحال الزرموميه. سير وجد العزيز كثر دادا باش ملي يجي ياكل شوية عاد يخلط علينا الحفلة. وانا غنمشي نوجد له شي حاجة. ودابا شتي دابا هادي ثاني كتعطلات. ولا حول ولا قوة الا. طوي بعدا هذيك. نعاينو واحد شوية، الا تعطلت نمشي نخلط عليها. وطوي هذيك التكشيطه، طويها مزيان، طيد المصلح وردها في محلها. دابا هادي غادي تخليني كنتسنى بحال عروس تنطر. ها هي جات. قولي يا بنيتي مالك تعطلتي، فين كنتي؟ ما نلقاوش دابا حتى فين نجلسوا، فين هو كريم فين؟ صافي ماما غير تهدني تهدني، راه لقيتها خلات ولا عند جارتها. ايوا هناتنا. عاد لقيتيني غنخلط عليك. ايوا راني تعطلت على حقاتاش مشيت لعند ليلى صاحبتي. ايوا وعاد دوزت لعند لطيفة اختي. ولاد الزي عند لطيفة اختك. ماما راني جبت معايا شنطه د الحوايج. وا سير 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 الله يرضي عليك، لبست دغيا حوايجك راه حنا معطلين. زهره سمعي مزيان، عرفتي حنا غاديين دابا للحضور، ورد بالك الشفرة راه غاديين ماجيين، ما تحلي الباب حتى لشي حد. ودابا لالا عنايتي كون منين ما كاينش كريم كون ديتيني معاك للحفله. ايوا خر الزمان هذا، ملي تولي الخدامة تمشي مع لالاها للحضور. وعلاش ماما كون ديناها معانا واخا تجمعنا بعدا غير الحلوة. يا الحمقى، واش باقي في هذا الوقت اللي كيخرج ويخلي دارو خاوية؟ سير سير نقص هضره انت وسير سربيني لبس حوايجك. يلا بديتي فيها عاوتاني. فينكم لالا الدوج سنة زور زور. انا عزيز فين لالاك؟ مشاو للفرح عند لالا رحمه. نسيت وسيت. الله يرضي على بنتي، وجدي لي شي حاجة ما ناكل، باقي ناكل ولا نرتاح. راه كيعينوك عزيزي. ايه ولكن انا ما بغيتش نمشي. وجدي لي الله يرضي عليك شي حويجه تكون خفيفة، باغي ناكل ونرتاح. ودابا تقلق عليك لالا عنايتي. اني طرنو انا نعيط لهم بالتليفون باش ما يتقلقوش عليا. وسيدي وجدي لي شي حاجة ما ناكل. ولكن عزيزي راه ما كاين ما ولكن الله يهنيك. طرنو. مالك مقلقة هاد الصباح؟ ياك ما كاين باس. ندمت ومشيت لذاك الزغبيه ديال الحفلة ديال البارح، كنت صحاب لي غادي نلقى هذوك البركاكه تما، والله لا مشيت. على من كتهضري؟ على هذوك اللي خليتيني حداهم ومشيتي جلستي حدا صاحبتك. ومالهم هذوك؟ هضروا فيك؟ الا حيهم حتى يهضروا فيا. انا ساهله اليوم. عرفتي يا سناء كانوا كيهضروا في شي هضاضر شي هضاضر، عرفتي تنفخوا ليا راسي، دخلوا ليا الوسواس. فاش كانوا كيهضروا؟ كانوا كيهضروا على الرجال والتحرميات ديالهم. وانت يا مالك يا ماما، اش دخلك في هاد الشبوقات؟ اش دخلني في هاد الشبوقات؟ لان داكشي اللي كانوا كيهضروا فيه وليت كنلاحظوا هاد الايامات في باك. راك دائما كتهمي بابا مسكين وكتعدي عليه وكتلفقي له داكشي اللي ما فيهش. واخا لالا نتبعوك في هضرتك. علاش البارح ما خلطتش علينا للحفله كيف متفقين؟ خسر علينا تليفون وتهنا. ايوا راه قال لك كان عيان وما عنده كانه وزيدون، اشنو غادي يمشي يدير هو تما وسط هذوك العيالات وغير الدراري الصغار؟ اش من دراري صغار؟ كانوا نيت الرجال الشلاغميه المسقدين اللي كيتبعوا عيالاتهم فين ما مشاو. اها دابا هادشي انت هو اللي بقى فيك. واخا نتبعوك لالا على كلامك، هادي ندوزوها. ايوا وهذا الدار البيضاء اللي ولا خيطه زيت كل نهار، وملي كنقول له نمشي معاك يركبوا فيه العفارت السليمانية وكتنوض فيه العافية وكيقول لي لا. ماما الله يهديك، واش هو كيمشي يقضي شغالو في الدار البيضاء؟ انت علاش غادي تمشي معاه؟ نمشي عند اختي نجلس معاها نعاود ليها وتعاود ليا، وفي العشية ملي يسالي يرجع ليا. شنو فيها هادي؟ لا سمحي لا والو، لا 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 انا قلبي حاس. هادي شافتك هادي عمات باك عنده شي حاجة، عنده شي حاجة. والله العظيم الا دخلت الوسواس بالمعقول. الله يخصبك. لا لا عزيزي فاق فاق. انا غادي نوض ليه دابا، غادي نورد. ماما صافي بدلي لنا هذا الموضوع الله يخليك. هذا الموضوع هو اللي غادي نجبد دابا، وديك الساعة غادي تسمعي كل شيء على ودنك باش نفرقعوا هاد الدلاحه وكل غازي يقصد بلدو. ها العار ها العار الا ما خلينا نفطروا غير هذا النهار على خير. واخا لالا هانا غادي نخليك تفطري انت وياه على خير، وديك الساعة طليه علقيه في ودنيك، انا غادي نعطيكم اتساع. ياك لاباس اش وقع؟ ما وقع والو، الخوا الخاوي ديال كل نهار. وشتي دابا انا كيفاش عايشه معاها؟ زهره نعم لالا. زيدي اجي بنيتي، يعطيك الرضا، بغيتك على واحد الحاجة. اشنا هي؟ بغيتك ديري ليا شي خدمة مهمة. على هادشي كله اللي كندير انا ماشي مهم؟ لا، هادي خدمة واحدة اخرى، ولا خدمتيها ليا مزيان غادي نخلصك، غندور معاك. واخا لاله. وحلي ودنيك وسمعيني مزيان اشنو غنقول لك. انا كنسمع. الحاج. مالو؟ بغيتك تحضيه ليا في الحانوت. تحضيه في الحانوت؟ اي، تحضيه ليا في الحانوت، تشوفي مع من كيهضر ومع من كيتكلم، مع من كيتزافط، وشكون اللي كيدي من عنده السلعة ومع من كيوقف. راه ما فهمت حتى شي حاجة، غير شرحي ليا. عارفه يا بنيتي، عارفاك منونخه، ولكني غادي نزيد نفسر لك. سمعي دابا، الحاج غادي يمشي للحانوت وانت غادي تتبعيه وغاتوقفي من البعيد. رخاها الله، يا 3 السوايع يا 4 يا 5، وما تجي حتى تجيبي لي الخبيرة معك. نبقى واقفة هذا الوقت كله وانا حاضيه عزيزي؟ وشنو فيها مالك؟ ياك غير واقفة، ساهله، مالها صعيبة؟ لا ماشي صعيبة، انت كلشي عندك ساهل. يلا ودغيا دغيا باش غير هو يخرج وانت تتبعيه. يلا نوضي عفا بنيتي، سيري يعطيك الرضا، سيري. يومين 3 ايام وانا حاضيه عزيزي. الله يا ربي الله. لاباس، كي دايرة؟ وفين غيوبك؟ غير في الدار، ما كنخرج ما كندخل. والله ما يسحب ليا غير مسافرة. مسافرة؟ ما واتاني غير السفر، انا من داك الحفلة المزغوبه وانا مطعونه. وعلاش؟ على ما عرفتي شي علاش؟ من داك الهضاضر اللي كنتي وكتهضروا قدامي. على الرجال الغداره. عرفتي من داك النهار وانا شاكه في المكي، عرفتي وليت حاضيه في الخرجه وفي الدخلة. فكرتيني واحد النهار كنت دايزه قدام الحانوت دراجلك. ايوا وشنو شتي؟ شنو؟ قول. وغي بلاتي وانا نلقى واحد المراة واقفة عنده في الباب. مرا عطاها شي حاجة؟ كان كيضحك معاها واحد شوية، هو يضرب ليها على كتفها. ويلي يعطيهم ضربه. وقول كي دايرة، طويلة قصيرة غليظة رقيقه زوينة خايبة، غير قول انت، غير قول. غي بلاتي ما زوينة ما خايبة، غير اللي بان ليا باللي كتعرفوا. ما تكونش هذيك، ما هذيك جارتنا. شكون هي؟ مالكه اللي ساكنة معنا في الحومه. ديك الطويلة المنفخه. أيه. لا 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 ماشي هي هذيك. وشكون غادي تكون يا سيدي ربي؟ وشكون غادي تكون؟ بغيتي تعرفي شكون؟ ما نكرهش يا حليمة، انا مزوقه فيك اختي. ايوا دوزي يلاه نمشيو انا وياك لواحد الشوافه. شوافه؟ ولا يا اختي، ما انا ما موالفه كنمشي عند الشوافه، الله ينجيني. هادي راها moderne وراها دقه بطلة. اجي وانت مجرباها؟ راه هي اللي نافعاني مع راجلي. وديني ديني عندها دابا، انا مزوقه. شوفي حليمة راه بحلاوتك. ويلي على هادشي بيناتنا. وشوفي غتجي عندي ولا نتلاقاو في شي محل؟ غيكوني هانيه، انا غنجي عليك حتى للدار. ايوا صافي وعندك تنسى. يلا بسلامه. والله يهنيك هاد الساعة. انظر حاول لي شنو شفتي، شنو بان لك؟ خليني عافاك نرتاح. ولا على خليني انت بغيتي ترتاحي وانا نبقى على النار. قول لي، عاود لي، قول لي شنو شفتي وشنو بان لك. يلا سربي دغيا. كنت واقفة قدام باب الحانوت. ايوا ما بان لي حتى شي حد. ايوا الحمد لله. ما عدا واحد المراة. مراة؟ ها ويلي استغفر الله، كي دايرة هاد المراة؟ طويلة رقيقه غليظة رقيقه دبه زوينة خايبة، غير قول كي دايرة. طويلة واحد شوية. اييه. ولابسه جلابه. وعلى بغيتيها تكون عريانه قضي عمرك على ما تكون لابسه الجلابه. وشحال بقات في الحانوت؟ قولي واحد الساعة، نص ساعة، ثلث ساعة جهد باش تمشي لل marché وترجعي للدار، ربع ساعة نيشان. اويلي استغفر الله، ربع ساعة راه يمشيو فيها الناس الوجده في الطيارة ويجيو. وكي دايرة الجلابه اللي لابسه؟ انا بغيت غير الجلابه بعدا، سربيني. مخضره فيها شي صفوريه. فيها الصفوريه. عرفتي شنو ديري؟ نقولوا زرقاء ونتهناو. نقولوا انت ما عرفتها واش مخضره ولا فيها، نقولوا زرقاء وتهناو. واش هي الزرقاء ديال؟ اجي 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 غير معايا. واجي كمل ليا دابا، عاد كمل ليا، نوض وقف كمل ليا. والمراة كي دايرة هي القلده ديالها كي دايرة. وانا في الحقيقة كنت واقفة بعيدة على الحانوت وكاع ما حكرت ليها انايا، كاع ما شفتهاش. الله يصبك، كتهز عليك دايرة كمية العصر، ما كتدي خبار، ما كتجي خبار قضي عمرك. شتكون اللي عاجبك راسك ياك لاباس؟ انا عجبني راسي، ياك اللي قلتي لي عليه كنديرو. شنو زعما؟ وانا شداني كاع هاد الشوف وبقات كاع كاملة. مالك كديري هاد الشي فابور؟ راه كتخلصي عليها، عاد مغميتك جات البارح ودات قطة ديال المفالس. وانا ما عارفه والو، كون عرفت شي حاجة كون قلتها لك، نكذب عليك. وسير سير قضي عمرك، هز شروتك وسير دخل الكوزينة. اجي نقول لك، اجي وزت الطبلة، عزيزك راه هو قريب يدخل، سمعتي؟ يلا سير. اجي اجي، عزيزك ملي كنتي حاضياه ما شافك شي؟ عزيزي راه ما شافنيش، الشكو شافنا كره فضحتنا فضيحة. علاش ياك لاباس؟ وشي واحد الباسل بدا كيبسل عليا، بغا يهضر معايا بالسز. زعما على زينك، والله يعطيه العمى، حتى انت زعما همه وشان وغادي ينقوا عليك الناس. وسير اختي الله يجيبك على خير، غلطه مع راسك، وسير تقضي حاجة راسك. شوف اجي اجي اجي، دير داك الشيء اللي قلت لك، وانا غادي نمشي عند واحد الشوافه نعتتها ليا لاله حليمة. قالت لك يا لاله دقتها ما كتنوض غبرة، غادي تفوسخ ليا لعزيزك واحد التفوسيخه حتى تردو حرير بين يديا. فين كاوا نعم سيدي، فين ما درتو يدور. وكي جيتك بالصبا لاله دير لك شي حاجة غير باش تهدني. وسير كنقصد راسي الله يغسلك الطير. شكون هي هاد المراة؟ ايوا يا المكي، ايوا والجلابه اللي لابسه كي دايرة. ايوا الحصول الشوافه غادي تقول لي هادشي كله كي داير. سيدي هانا. مرحبا مرحبا مرحبا، ونهار كبير هذا. مرحبا بلاله حليمة واللي جا معاها، تبارك الله عليكم. اختك هذه بحال اختي غزاله تبارك الله عليها. تفضلوا تفضلوا، طلبوا التسليم، طلبوا التسليم وقولوا اللطيف. ايوا انا غادي نخليكم باش تهضروا في خاطركم. لا حليمة لا، انت اللي جبتيني تبقى معايا، انت مطلعه على كل شيء. بقى تسليم تسليم لمالي المكان، ولا الا كاين شي اسرار ما يمكنش نقولها قدام كلشي. ايوا لا كان هكا هادي اللي تدرق عليا خمشوشها. خرج عطاني باتساع سايني حتى نسالي. اصبك تجلسوا، تفضلوا طلبوا التسليم، تسليم لمالي المكان. بسم الله باش بدينا وعلى النبي صلينا. يا الجواد يا مالي المكان، يا الجواد يا مالي المكان. العفو يا مولانا، العفو يا مولانا. بوحدك لاله ولا معاك شي حد؟ بوحدك لاله؟ لا جيت انا وحليمه. بغيت نقول لك واش على زمانك، على كبدتك، على سرقه؟ حياني يا لاله، انا جيت على راجلي، على مولا داري. الله يخليه لك لاله. هاكي هادو. اش غندير بهم انا؟ ديرهم على قلبك ونوي هذاك الشيء اللي باغا نقول لك. واخا لاله هو الاول. لا خدوش هنا على قلبك وقول لي على جيتي تشوفي. واخا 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 حليم. المكي ولد كنزه. لا يا لا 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 يا لا لا لا، قوليها غير في خاطرك. في خاطري واخا لاله. انا غادي نقول لك اش كاين ونجيب لك الحق. واخا لاله. ايوا خلاص طيها الكارطه. واخا هاك شوفي، الا جيتيني في الروام وتقضى ليا الغرض، هادشي اللي لابسه كله غنشري لك بحاله. ان شاء الله هذاك شغلي يا لاله وانا قاده به. هاري شنو لاله؟ الفتوحه لاله باش ربي يفتح عليك واخا ويقضي الله الغرض. امين. تسليم تسليم. العفو يا مولانا، العفو يا مولانا، تسليم تسليم المولي لله. الله يقضي الغرض يا لاله، الله يقضي الغرض. ها قلبي، ها تخمامي، ها باش ياتيني الله. ها تخمامي من اليمن يا لاله، من اليمن، من اليمن. ها قلبي، ها قلبي، ها تخمامي، تخمامي، ها باش ياتيني الله، ها باش ياتيني الله. قلبك يا لاله مغموم، مغموم، مضيومه، مضيومه، ضايقه بك الدنيا. ولا لا حتى راجلك تغير معاك ياك؟ اييه. قولي ايه، وإلا كان هادشي ماشي بصح قوليها لي. كتباتي الليل كامل سهرانة، سهرانة لاله، والراجل ديالك بالو ماشي معاك، ما بقاش هو هذا كما كان شحال هادي، ما بقاش كيديها فيك. قولي الله يبعد علينا ولاد الحرام. امين. يا ربي طلبي التسليم، طلبي التسليم. تسليم شنو شفتي؟ قول قول شنو شفتي؟ لطيفة لطيفة شنو؟ قول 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 عافاك شنو؟ قولي الله يبعد منا ولاد الحرام. امين. يكون خير ان شاء الله، ولا اني اللي وقف في طريقنا نطيروه. طيروه لاله، اش كتساين؟ عندك لاله، عندك لاله في طريقك واحد المرأة. ها انت، هذه هي مولات الفعايل الزرقاء، هذه اللي باغية تدور لك براجلك هاد الايام. ها انت شوف، شوفي كي لاصقه فيه بحال العلقة. ها شوف كي لاصقه فيه، هاي قالت لك لاصقه فيه. والله الا لاصقه فيه. مربوعه القد وشعرها قصير وعينيها نقول لك ما هما خضرين ما هما زرقين، عينيها مخلوضين. هذيك ما عينيها لا خضرين ولا زرقين ولا مخلوضين، هذيك عينيها زرقين. وإلا عرفتيها ردي بالك منها، راها عقرب. عرفتها حليمة، خبر فراسك. اييه هذه يا لاله هي مولات الفعايل الزرقاء، وهي اللي باغا تدور لك براجلك. قضيتو ولا مازال؟ الله يقاضيك، سير درق خمسة عليا باقا ما ساليت. وانا غير قلت لك تنسالي ونعيطوا لك، غير سيري. هانتي لاله الاولى غنعطيك هاد التبخير، غادي تبخري بها مزيان وتبخري معاك حتى الدار. واخا لاله، اجي نقول لك، وهاد التبخيره ما فيهاش الريحة. تسليم، طلبوا تسليم. خدوج وصافي، زعما لا عندها شي نوية اخر باش ما نتفضحش. طلبي تسليم لاله، طلبي تسليم. تسليم لاله تسليم. والثانية غادي تمشي لسيدي بو العروق. وفين جا هاد سيدي بو العروق؟ غير سولي عليه، راه كلشي كيعرفو. غتاخدي منه الماء وغتمشي تسيقي به العتبة ديال الدار ديالها. شوف بجهد الله والجواد غادي تبعد وترحل. طلبي تسليم المريض المكان. تسليم تسليم لاله تسليم. شوفي ما تنسايش، سيقي باب الدار وفمك مسدود. حتى اللي عيط ليا ما نقولوش نعم. تسليم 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 تسليم. الجواد معاهم لعب. خلل واخا، واش نقول لي دابا؟ قل لي دابا عافاك، هادشي غادي يقضي ياك؟ غير ديري النية، ديري النية وحاجتك عند ربي مقضية. صافي بجهد الله والجواد. العفو يا مولانا. وعندك تقضى الغرض وتنسايني. حرام حرام، شتي لا تقضى ليا الغرض ما غادي تكوني غير مبرعه مع راسك. خفتك غديري ليا بحال شي وحدين غير كيقضيو الغرض وكيغبروا. قياس الخير. لا لا، انت غتشوفي. شوفي يا شريفه، الا تقضى الغرض وبان الضو ما يكون الا خاطرك. ايوا خدوج. نعم. اي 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 تسليم. العفو يا مولانا، العفو. ها انت هاك، بسم الله. الله يقضي الغرض ان شاء الله، ما يكون غير خير. جمع راسك يلا نمشيو بحالنا. لا غير سبقيني انا، مازال واحد شوية. واش غتجلس انت دير؟ ماشي شغل وصافي. وملي عندك شي شغل الله يعرضك السلامة. زهره وتسليم تسليم لاله تسليم. الرجال المكان دابا اللي قاتلك انا غادي نمشي بلينا نعرف انا هاد سيدي بو العروق. زهره انت اللي غتمشي ليا لهاد سيدي بو العروق. انا؟ ايه انت مالك؟ اويلي انا ما نعرف فين نمشي ولا منين نجي. الله يغصبك، انا اللي كنعرف انا ما كنعرفش بحالي بحالك. انت راه كتعرف الجن الكحل ولا الشيطان فين دافن ولادو. غتمشي بز منك وخرافك الارض. الله يا ربي شهاد المحنة. ها انت ها الفلوس، لا يصحابك غادي نخليك تمشي على رجلك، ما شي حمقى. اش كتشوف يعطيك العمى، غير كنحل البزطام كدلي عينيها حتى كيطيروا غير بعينك. ها انت ها 1000 ريال، ها هي شوفها، ها هي شوفها، قلتها مزيان في يديك. ها وسير في الكار الرخيص، سمعتيني؟ عندك تمشي كتفطح ليا في الطاكسيات ولا في الكار الغالي، في داك الرخيص ويرد عليك الصرف. ها وراني غادي نسول بشحال كيركبوا واسربي راسك ودابا تكون هنا. شوف وحتى عزيزك الا سول غنقول له راه مشيتي تشوف امك. الله يا ربي واش قدرتي عليا سيدي ربي. اهلا غزال الجنة، مالك؟ شتو وجهك مبدل، عينك مخطوفين ياك لاباس؟ ما مالي والو، ما عندي حتى حاجة، انا في عار الله. انا بغيت غير نطمئن عليك، عندي واحد المشيه واكده للدار البيضاء ما نقولش لك عليها، خلي لك مفاجاة. بالحق دابا يعاود لك الحاج عليها. خليتك على خير هاد الساعة، بالسلامة الحبيبة. هذاك تكون هذه هي اللي قاتلي عليها الشوافه. ايوا هذه عينيها فاش عينيها عواله على خزيت. بالحق يا مهمتها الا كانت هي باغية تطير للراجل، انا غادي نحيد ليها البلابس ديال عينيها ونلعب بهم البي. ويلي ضرباتك؟ لا صيفطتني سيدي بولارو وتلقاو ليا تما وسلخوني وحيدوا لي الفلوس. وعلاش ما مشيتش معاك؟ ما قديتش انا نقول ليها لا، انا عييت. غير صبري يا بنتي، دابا يفرج الله عليك. انا هاد المرة ما بقى لي جهد عليها، هادي راه ما بقى يقد عليها حتى شي واحد. الا عييتي سيري قلبي على راسك، راه كاينين بلاد الناس. انا كون ما كانتش عائلتي محتاجه ليا كون مشيت نقرا ولا نتعلم شي حرفه. راك الا بقيتي هكا غادي تخرجي على صحتك. عندك الحق، انا وليت كنهضر غير بوحدي. شوفي يا بنتي، الا شفتي راسك غادي تخرج عليك اجي لعندي ونمشي معاك لعندها. سمحي لي اختي حصرتك على خدمتك. ما كاين مشكل، راكي بحال اختي. عافاك الا طلقت بك لاله خدوج ما تقولهاش شفتيني كاع. ويلي على انا بحالها خلاص. ودابا هاد المصبوغه الكافرة بالله فين تعطلات؟ دابا راه لقات البناوت ونسات راسها ونساتني وجلسات قولها وضحك عليها قولها وضحك عليها وخلاتني انا بوحدي دابا كنتحرق. ولا بس ها هي جات. ويلي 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 استغفر الله على حالها. ويلي شكون اللي دار لك الزغبيه داكشي؟ ويلي يا زهره ويلي يا الزغبيه. شكون اللي دار فيك هاد الحالة؟ شكون؟ كضحكي عليا وانا بسببك وقع لي هادشي. بسببي انا؟ علاش؟ على ودك تكرفسوا عليا. شكون هما اللي تكرفسوا عليك؟ ملي نزلت من الكار وبقيت مقابله السيد لقاو لي واحد 4 ديال الشفاره وهلكوني طرش وتكرفس. وعلاش هادشي كله علاش؟ ايوا وانت ما ضربتيهم ما قلتي لهم والو. دابا الا قلت لك انايا غادي نضربهم. ودابا غير علاش داروا لك هادشي؟ غير قول لي علاش. بغاو الفلوس. ايوا كون عطيتيهم الفلوس انت الله يهديك شحال فيك. وانا غادي نرجع دابا على رجليا. ملي نزلت من الكار ما بغاوش عطاتوش يلقوا لي الجلابه وحيدوا لي الفلوس بزاف مني. ايوا فاش رجعتي؟ واحد المؤمن مسكين هو اللي خلص عليا الكار شافني كتبكي يا ربي لا تحافي يا سيدي. وبركة دخل لك ديبر انت وياهم وهاد المؤمن تا هو معاك. ارى الماء، طلق الماء اللي عندي به الغرض. دابا اش كتشوفي حالتي كي دايرة وكتقولي لي انت الماء؟ ويلي ما جبتيليش الماء. الله يا ربي الله، المكي غايدير ما بغى ويقول لي قلتها لك. سير الله ياخذ فيك الحق، الله يعطيك طيارة العشاء والناس كتعشى، كي بغيتي تفرقيني بيني وبين راجلك الله ياخذ فيه الحق. فينك الغزال فينك، فينك الغزال فينك. هاي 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 سيدنا صبح على خاطره، هادي شحال ما سمعت سميتها هكايا مزوقه وملحنه بالطرب الاندلسي. بغيت نفطر معاك. ايوا نهار مبارك مسعود هذا. عرفتي انما الله يرضي عليك، فهمتيني الحاجة؟ انا راه ما غنتغداش اليوم، غنسافر. غتسافر؟ ياك كتعرفيني كنسافر نهار الخميس، ياك قلتها لك. ولاش؟ نمشي نجيب السلعة. وعلاش ما جاك تجيب السلعة غير هذا النهار بالضبط؟ لا خدوش، ما مولفاش كتقولي هذا الكلام. ايوا انا اللي عارفه علاش كنقولو. وزعما ما يمكنلكش توخر هاد السفر شي 3 ايام ولا 4 ايام؟ وعلاش ما بغيتينيش نسافر غير اليوم بالذات؟ واش انا كنرغب فيك وانت كتبعكك عليا، ياك لاباس؟ حاشا حاشا، يا بغيت نقول لك خصني نمشي اليوم على ود السيد اللي كناخذ من عنده السلعة، الا ما مشيتش لعنده غادي يعطيها لتجار اخرين ويخليني انا كنبرق. ايوا لا كان هكايا نسافر معاك. كيفاش تمشي معايا؟ تمشي معايا على ود نهار واحد؟ والحاج راني بغيت نشوف اختي، راني توحشت اختي بغيت نشوفها، راه هادي عامين ما شفتها. ايوا صافي بقاي على خاطرك، شوفي خلي من هنا نهار اخر نمشيو نجلسو عندهم نهار ولا يوم ولا ال week-end كله. انا ما بغيت شي ال week-end كله ولا 3 ايام ولا 4 ايام ولا شهر، انا بغيت اليوم نمشي معاك، اليوم نمشي معاك رجلي على رجلك. واخا لاله باغي تمشي؟ انا ملي نجي من الحانوت نلقاك موجده باش نسافروا. ايوا الله يعطيك حجه اخرى، دابا غادي نعطيك تفطر. يلا. الحبيبة ديالي اختي الباتون، مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا، مرحبا. كيف ترى كيف ترى؟ ايوا كيف ترى كيف ترى حتى تفكرتيني؟ توحشتك وقلت لفاطمة والله تمشي نشوف اختي. توحشك الخير والربح. واش اخبار الفاطمة؟ لاباس اختي ربي يخليك. والحاجة اش اخبارها؟ اللهم لك الحمد. شوف ما عرفتنيش غنقول لك، انت قولي الله اعلم وانا على رقبتي. الا عاد دابا لقيتيني كنقول لمكي والو، ديني عند اختي راني توحشتها غادي نقطعها من اللحم. وحق الله العظيم. عرفتي لصقتو ما بغاش يديني معاه، عرفتي ما قال لي داك واخا غير بزاف. الحاج هذا حيانا على الحاج، الحاجة الباسول تبدل وتغير، عرفتي كبر وهتر. ويلي اش كنسمع اختي خدوج؟ واجي اجي اجي ما نعمر لكش قلبك دابا. اجي اجي تفطري، تعالي باقا ما فطرتي. لا مازال فقت بكري وخليت الفاطمي باقي ناعس. وعلاش ما جاش معاك؟ على هو يقدر يخرج من الحانوت لاصق فيه ما يقلعش، ها البيع ها الشراء، كون جات على والله ما يخرج. عليها حتى التليفون شحال هذا ما درتوه. اختي الدراري والوقت وراك عارفه يدي بوحدي. والله يكون في العون. اجي جيتي في الماشينه ولا في الكار؟ لا جيت في الماشينه باش يبقى لي النهار ندوزو معاك. ولا استغفر الله العظيم، على غادي تبقى معايا غير اليوم؟ وهادشي علاش اتفقت انا والفاطمي. الله يغصبك. بغيتي القهوة حليب ولا كحلة؟ لا قهوة وحليب. ولا لا والشعر تقطع وليتي رومية وصافي. لا الدوج ما بقى سفر معايا على ود جات اختك. هادي جاتك خفيفة على قلبك. لا الدوج، لا الدوج ما موالفاش كتكلمي معايا بهاد الصيغة. شوف انت اش غنشوف؟ بغيتي الصراحة تسمعها مني. داكشي علاش كنقلب. انا حاسه باللي ما غاديش تجيب السلعة. ولاش غادي نسافر ملي ما غاديش نجيب السلعة؟ قنع عليك بالله ما تقول لي شنو عندك في ذاك الرويس. غتسافر معاها ياك؟ نعم. شكون هادي اللي غادي نسافر معاها؟ لانك ملكه جارتنا. ايوا عندك الحق، ضحاك انت مع راسك. ودابا عاد كملتي داكشي اللي كان كيخصك. ايوا قول كاين هادشي ولا لا؟ كاين. لاله مليكة شكون اللي ما يقدرش يسافر معاها؟ مرا طيبة وغزاله ومؤدبه. ولا كتقول لي هادشي هكا يا في وجهي شرح ملاح. ايه خصك انتي وانا نوقفوا معاها ونمشيو معاها. ياك لاباس اسيدي، علاش شنو فيها زايد؟ امراة حادية شرفها هذه 5 سنين مني مات راجلها. بغات تعمل الحلال وتتزوج. اويلي استغفر الله، المكي تزوج؟ هي من غتزوج؟ خرج لها. هي قل لي دابا هذيك اللي كانت عندك البارح في الحانوت، جلابه زرقاء خضراء صفراء، هي مليكة. شكون اللي قال لك باللي دازت لعندي شي مرة لابسه جلابه خضراء او لا صفراء؟ غير زهره. انا صفتها تسخر ودازت من باب الحانوت وشافتها واقفة عندك. شكون؟ زهره؟ خيار. نعيط لزهره. زهره ولاش الحاج دابا هاد زهره علاش؟ باش نوقفوا البيضة في الطاس. زهره. انا عزيزي. قولي لي يا بنيتي، دزتي البارح للحانوت وما سلمتي شي عليا؟ انا يا عزيزي. ايه باش قلتي لا لك شي وحده لابسه جلابه خضراء ولا قوقيه؟ لا لا هي اللي صيفطتني للحانوت قالت لي سيري حداه. انا يا الزلموميه، انا لهلا يطيح علينا باطل. سير خرج عليا، سير عطيني ابتسام. ما راه قلتي لي جلسي واحد الساعتين ولا 3 السوايع. سير الله يعطيك ان شاء الله، سير الله يعطيك غصاب. هاكي لي هكاوا. دابا بديت انا لا الدوج وليتي كتدسي عليا ياك؟ هذه هي اللي الثقة بيناتنا. هاكتا لاله الدوج من بعد العشرة والحب والانس كتشكي فيا وصافي وتجسي عليا. ياك لاباس؟ جلسي يا لاله البتول وشوفي نسيبك مسكين كيفاش عايش مع هاد المراة من بعد السنين والولاد، كاش كتشك فيا وتجسي عليا. الله يرحم الوالدين الحاجة اللي ما وسع خاطرك، هادشي اللي كديره ماشي لخاطرها. وانت جيتي على صدفة وسمعتي هادشي. الله يخليك لاله البتول الا ما ردي لها عقلها. ومالك قالوا لك عليا انا حمقى؟ لا واه لا واه، ماشي هادشي اللي بغا يقول الحاج. شوفي لاله البتول دابا انا مزروب غادي نسافر، وملي نرجع نكملوا الهضرة. سي الله يديك على خير الحاج. جلس عند فاطمة الله يرحم والديك. ان شاء الله. شكون اللي دخلك هاد التخربيق راسك؟ ما عرفتش يا الباتول اختي منين جاني هادشي، وليت على اقل من هي حاجة كنشك فيه. هي عندك الحق، الوقت راه خيابت وبنات اليوم كيطيروا الرجالة لعيالاتهم، ولكن ما تدخليش هادشي راسك، الحاج راه بعقلو. سمحي لي يا الباتول، سمحي لي، جيتي ولقيتي هاد الصداع قدامك. حتى بيت ما ناقصو الصداع، خصك تنعلي الشيطان. الحمد لله ما ناقصك حتى خير، الهم كتدخليه لراسك. وغتبقاي معايا ياك اختي. ودابا الحوايج ها انت خديتيهم، الا خاصك لالا شي حاجة نزيدها لك ياك؟ ونبقى معاك حتى العشية. ولا على حتى العشية، الله يخصبك. غتبقاي معايا على الاقل حتى يجي الحاج. ويلي يا اختي غتمشي وتخليني في هاد الحالة، وراه خايبة حتى المعاوده، راه عامين هادي ما تشاوفنا. وانا كرهت. ها سناء جات. مرحبا بك خالتي عندنا. تبارك الله كبرتي. توحشتك بزاف بزاف. انا توحشتك بنتي. الله يبقي السر، ولينا كنتشوفوا بحال البرانيين. كي دايرة مع قرايتك؟ الحمد لله خالتي ربي يخليك. الحمد لله. واش خبر عزيزي الفاطمي؟ لاباس ربي يخليك. اختك لطيفة كتشوفيها؟ كنشوفها لاباس عليها. اخبارها واخبار راجلها؟ الحمد لله ربي يخليك. الحمد لله. خدوش؟ نعم. فين واحد خالد؟ خالد لاله مسافر. تبارك الله. اجي يا ماما، ياك عاد جبدناها البارح. وديما كنجبدوها على غير البارح. الله يخليكم ليا بركة. بابا ما خلاليش واحد 200 درهم باش شريت انا شي شرويطه. لا ماما، خاصني على قبل شي كتب. متى غادي يرجع هو؟ انت غادي يرجع. ايوا يمكن يرجع بالليل. باتولي لا اختي، لا لا لا، حاسه بشي حاجة، كاينه شي حاجة. باش خدوج؟ وما نعرف، انا اللي عارفه. داك الوسواس عاوتاني. فراسك شي حاجة؟ ماما دخلها الوسواس بالمعقول. عافاكم، بركة وعليا، بركة اللي فيا يكفيني. ايوا انا غادي نمشي للكليه. مسير الله يعاونك. نخليك خالتي ترجع في العشية، ياك غادي تباتي لعندنا. اي هي غتبات معانا. اي ان شاء الله. يلا خليتكم على خير. سلامه، الله يعاونك. زهره لاباس عليك؟ انت كي دايرة؟ ايوا كنعدي وصافي. وكيبقى وجهك شوية؟ والحمد لله. واحد لاله خدوجة اش اخبارها؟ عاد ما زايدة في الحماق ديالها. اجي هذيك المراة اللي كانت شاكه فيها لقاتها؟ لقاتها. ايوا شتي الشوافه ديالي كانت هي هذيك. اش من شوافه؟ كانت كتهضر يا عزيزي الصدفة على شي مراة ما مرا داخله الحانوت، حتى قال لها هذيك غير لاله مليكة جات تشري من عنده شي حاجة. صافي هادشي علاش كانت منوضه الروعة ومدخله الوسواس لراسها. وانت كي دايرة معاها بعدا؟ كل نهار كتلقى لي شي مشكل وانا خصني نقلب لها على الحل ديالو. منوضه الرعب في الدار حتى ولدها هرب عليها. ايوا انا قلتها لك، الا بغيتي نقلب لك على شي دار اخرى راه ما كاين حتى مشكل. على كاينين شي ولاد الناس اختي، انا بنت لي غنمشي نرجع لدارنا. لا واه لا واه، انت دابا راه خدامه على عائلتك، ماشي غتزيدي عليهم بالمصروف. انا عييت. ايوا شي نهار الا ضاقت بيك اجي عندي لداري، راه ما كاين حتى مشكل. انا عارفه انت مرة طيبة. ايوا سيري ما تعطليش عليها، دابا دير لك شي طاب وشي ما طاب. الله يهنيك. ايوا بسلامه. شفتك ما كليتي والو اختي. ما عندي منين يدوز وما عندي كانا. لا ما كاش عندك. خفت دابا غير يكون مشى عند هذيك لاله مليكة. يعني على الشيطان. عرفتي شنو؟ دابا انا راه ما نتهنى ونكون في كانتي حتى نصيفط نشوفها واش كاينه في الدار ولا لا. الله يهديك، خلي عليك المراة. خلاص الباتول، خليني انا اللي كنعرف راسي شنو غندير. زهره، زهره. انا لاله. غتمشي تسخر ليا. فين؟ عند مليكة، تجيبي لي من عندها البرمة والكسكاس. ياك لاله حتى حنا عندنا البرمة والكسكاس. هي ديالها كبر من ديالنا. لاله غديري لنا الحفلة. الله يغصبك. اجي باقي ما كملت معاك الهضرة. ها وغتسقسيها وقتاش غادا للدار البيضاء وترد عليا الخبر. اويلي وانا علاش غنسولها؟ شتي يا اختي، شتي فاش عايشه يا انا. سيري دير داكشي اللي قلت لك وسربي راسك. واخا لاله. غصبك. زهره شاد المجيه؟ لا والو، صيفطتني لاله خدوج. مالها؟ البرمة والكسكاس عفاك ديالك. البرمة والكسكاس؟ على ما عندكمش؟ البرمة ديالنا صغيرة. هي جايينكم الضياف ولا شي زرده هادي؟ بحال داكشي. ما كنتش مقلقة؟ لا والو. غتمشي للدار البيضاء؟ هي قال لها الحاج. انا غير سمعتهم كيهضروا وبغيت نتاكد. ومازال ما قررتش هاد الوقت. قولي لي واش هي اللي صيفطاتك تعرفيني اش مشيت ولا لا؟ وانا قلت لك راني غير سمعتهم. غتمشي دابا للدار البيضاء؟ وبنتي اللي تتدخلك المرض ديالها. الله يحفظني، الله يبقى السر. عطيني اختي البرمة نمشي بحالاتي. مين عارفك ما كتعرفيش تكذبي. دخلي بعدا، دخلي. زيدي. واش تي الباتول اختي؟ ها انت دابا جيتي على غفلة ولقيتي كلشي على عينك، شفتي كلشي على عينك. ها هو دابا نص الليل هذا والراجل باقي ما جا. ايوا راه الصفر هو هذا، سيبيتا هو باقي ما شال شغالو. اش من شغال عنده؟ اش من شغال؟ الله يغصبك حتى انت، كاين شي شغال في نص الليل؟ بالحق هذيك اللي في عز الزرموميه ديال زهره هي سبابي، باغية تشتت لي الشمل، بغيت لها السخط، الا كان من السماء ينزل ليها ولا كان من الارض يطلع ليها، هي سبابي يا لاله، غايره مني على ود انا مزوجه وهي باقا ما مزوجاش وعمرها ما غادي تتزوج، غايره مني، غتبقى ديما بايره. عرفتي شنو؟ مشات لاله قاتلو، راه انا اللي صيفطتها تحضيه في الحانوت. ايوا هادشي بصح ولا كذوب؟ وقولي انت الحق. وخلاص الباتول خلاص، لا تبقى تحك على دبره. زعما تكذب على راسها. ايوا انت مرتو تغلبي عليه وهي مسكينه، يعطيها جوج طرشات ويخرجها مع الباب. لا خدوج ما تعيقيش، وحشومه هادشي اللي كديري زهره ما دير والو. واخ شتي لاله الباتول على الظلم فين عايشه انا دابا؟ الباتول شتي على عينك دابا، ما كدير لا شغل لا مشغل، ما كتغسل لا معنا، كتحكر كاني جالسة مقبلاني، كتصمت عليا، كدير الفلوس فابور، دايرة لي service الودن. لاله ايوا ما ديش عليها، شنو كدير كاع؟ اللي كاين هو هذا. لا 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 سمحي لي، لا الباتول انا حاسه بشي حاجة، عندها معاه شي حاجة، دايرين الاتفاق، مشاركين هي وياه شي حاجة. انا مدخله معاه في شي حاجة. ايوا كل ما درت شي داكشي اللي قلتي ليها، كره وكواكا عباد الله، كره ما عرفت مسكينه كي داير نهارها معاك. واخ بعد هذيك المرة اللي شكا فيها الله يعمرها دار، راه انت اللي اتهماها. انا متهمها؟ انا دابا وليت متهمه في المحكمة. يا كان كروفيتا اللاويه ديال جوج دريال. شتي لاله الباتول كي دايرة معايا هاد المراة اللي قالت لي كنديرو وزايدها لي حتى بالضرب. يعجب يا بنتي، تبدلات عليا اختي، ما كانتش بحال هكا. انا غتسالى ليا الصبر، شنو راه غتقتلني ولا انا غادي نتصدق؟ لا حول ولا قوة الا بالله، اختي تبدلات. واش اللي قلت لك؟ صافي دابا ما بقى له ما يجي، ايوا يندب يدخل له ديبر، الا بغى يبات غير يبات. بركة خدوج بركة، فقستيني وطرطقتي ليا من راسي، كنت حاب لي بحكا والله ما نجي لعندك. الله يغصبك. ما نيت. اجي بابا غادي يبات اليوم في الدار البيضاء ولا شنو؟ راه داز عند الفاطمة وقبضوها مالكم. لا سمحي لي يا اختي الباتول، هادي ماشي دقه الفاطمة، لا هادي دقه الفاطمية. بركة ماما بركة، غادي يبات غير عند عمي. العجب، حنا بعدا كنديرو كثر من جهدنا وكنتهولوا على الرجال اكثر من القياس. بعد شي عيالات قلبهم ميت ما عندهم سوق في الرجالة، يا جاو يا ما جاو، وحنا عانت. ويلي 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 غلبني الناس. حتى انا بديت كنترخى بنتي هانت. بغيت نبقى قصاره معاكم ولكن ما قديتش. ايوا نعسو نتوما اللي قلبكم هاني، اما انا غنجلس نصرف وعد الله، غنتسناه واش غادي يجي ولا لا. تصبحوا على خير. تصبحي على خير بنتي. باري تصبحي على خير. زهرة مالكي شنو عندك؟ لا والو، هذاك الوسواس ديال امك انا وقش قد عليه. وهادشي ماشي عاد اليوم، راك عارفه فيها، دابا يدوز على حال. ودابا هنا وصلنا حتى للضرب. الضرب؟ لا هادشي ماشي معقول. والله كون ما كانوش خوتي باقيين صغار ومحتاجين ليا لا بقيت دقيقة وحده هنايا، وزيدون ديك الخلصة اللي كتعطيني راه ما كتكفينا حتى حاجة. غير صبري غير صبري كما قلت لك. انا نيت هنا صابره على ودك انت وعلى ود باك. دابا غير تهدني، وملي غادي يجي بابا انا اللي غادي نهضر لك معاه. انا راه ما بقى فيا جهد حتى حاجة معاها. ازهره يهديك الله غير هاد الليلة، ومن هنا لغدا يحن الله. وسيري اختي تنعسي سيري. وقت عندي كاع الناس. وصافي صافي نوضي سيري تنعسي. بقى يا الزرموميه الفعه باقا فايقه قصيرة ما عندك غرض. وجابك الله نيت باش تمشي تشوف هذيك المخليه د مليكة واش جات من الدار البيضاء ولا لا. يلا نوض هو الاول. والله ما نتحرك من هنايا. كتحلف عليا يحركوا عليك ان شاء الله الفياله والعودان والنموره والسبوعه. وسمع شتي هاد المنحوسات كتقول شتيها؟ عندها الحق ماما، واش كاين شي حد كيخرج في هاد الليل الزنقة؟ هادي راه جنيه، الجنون يخافوا منها. واش انا دابا تبغي انا لاله خديجة الغزالة نمشي بقدي بقامتي كنهمص في الحفاري الزنقة باش نشوف مليكة واش كاينه ولا لا؟ لا حتى انت ما تخرجيش، راه الليل هذا والوحدة د الليل هادي راه ما كتحس بحتى شي حد. انا ما كنحسش ياك. الله يعطيك ان شاء الله الحساسية في الجلد ديالك كله، الله يعطيك طيارة طيرك. امين بحال تهنى حتى انايا. ياك وليتي كترد عليا دابا الهضرة. واشنو دابا؟ واخا نعطيك 100 ريال ما تمشيش تسخر؟ لا والله ما نمشي، وديري اللي بغيتي. ندير اللي بغيت؟ ياك سمعتي شنو كتصد عليا الهضرة؟ ها هو دابا انا غادي نمشي باش ما نرهش عظامي والليل هذا، وغدا ان شاء الله يا زهره يا بنيتي ها وجد راسك للشوا، عظامك ولحمك غادي يتشواو. ها انا صافي. باتول الباتول سبحان الله، نوض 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 نوض. مالكي؟ المكي راجع. جا المكي؟ اييه حتى جا كاع ما حسيت به. ما نعرف، انا داتني عيني غمضت واحد الغميضه تنط لقيته قدامي وتبعني تبعني تشوف على عينيك. اجي تشوف على هانت هانت شوف. والله الا بصح ناعس بحوايجو. خدوج؟ نعم. شكون ديك اللي نعستي؟ كيف جاتكم هاد المفاجأة؟ خلعتيني، كيف درتي ليها؟ الفاطمة على سلامتك. وقتاش جيتيو؟ مع 4:30 الصباح كنا هنايا. ايوا كيف تروج راه حتى جيتي معاه؟ شوية شوية السي مكي ناعس، يلا لبرا ونفسر لكم. واخا يلا. زيد الفاطمة زيد، مرحبا بك. الله يبارك فيك ودي لاله خدوج، الله يبارك فيك. ايوا كيف تروج راه حتى جيتي مع الحاج؟ انا اللي قلت له نجي معاه. ايوا لاله باش ما تبقايش تلاحظي عليا وتقولي باللي الحانوت شاداني وشغلاني. ايوا لاله حنا خلينا هذا الحانوت وجينا. ايوا لا يخطيك الفاطمي، انا غادي نمشي نفيق المكي. لا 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 خدوش، خليه يشبع ناس حتى يرتاح مع راسو. ايوا راه اختي الليل كامل ما نحساتش، بيتها مقلقة على الحاج. ايوا اللي كيمشي يتقدى السلعة راه ما كيعرفش راسو وقتاش غادي يسالي من هذا الحانوت الاخر الحانوت الاخر، وصل لعندي حتى 10 ديال الليل. صابني حتى انا عوال يا وجيت وبغيت ندير لكم المفاجاة. توحشتي انا فاطمة ياك؟ معلوم. ايوا وشنو؟ راك عزيزه عليه وهو عزيز عليك. السوارتي السوارتي والزهر والميمون ملي كيكون مقعد والرجال المسقدين، ماشي بحالي انا ما داها فيا حد، جالسة بحال شويش د الهم. ايوا رجا في الله، انا غادي نمشي نفيق داك السقعه نقعد توجد لينا الفطور. لا الحاج ما قالكش المشاكل اللي بيني وبين اختي؟ لا شنو المشاكل؟ خليتها نمشيو للدار ونعاود لك. اسكت يلا. الباتول ما لقيتها شي. شكون هي؟ السقعه مقعه ما لقيتهاش في محلها. ايوا مشات الحانوت تسخر تجيب شي الحليب ولا شي حاجة. لا ما مشات. بلاتي بلاتي نمشي نشوف. الفاطمة كون شتي اختي كي ولات بحال المسعوره هكا تغوت الليل والنهار. مالها كيف ولات؟ مع الخدامة شد ليا نقطع لك، ما فهمتش علاش ولات خلعاني انا اختي بزاف كاع. كاع الناس كيوقع لهم هادشي مع الخدامات الله يهديك. لا لا اختي كثرات، وتا ليا انا سير الله يغصبك، سير الله يغصبك بزاف كاع. عيقه هي جاية. باتول دارتها الحرامية جمعات حوايجها ومشات. ايوا اختي راه معذورها معذوره اختي ما تهرب كاع. ولا اله الا الله محمد رسول الله منك. الله يغصبك الله يغصبك. ايوا صافي الا مشات هي دابا يجيو 10 منها. ايوا هي جات. ايوا شي كتغوتي باطل وكاك عليها مسكينه. ايوا حتى ما لقات فين تمشي، بقات كتدرفق بين الزناقه وعاود رجعات بالحق. ها انت دابا غتفرج غتشوف على عينيك، غتشوف شنو غندير فيها. غادي نعطيها نهارها بالفايت، غادي نبدا نشوي لها في اللحم وفي العظوم هكا. انت غتشوف. واش قلت لك على اختي؟ راه مشات اختي غادي نترزا فيها وهي هكاك وحق الله. لا حول ولا قوة. واصبر صبر بلاتي حتى انت. صباح الخير. شنو لاله جاية ديري عندي على الصباح؟ ما كتكلمي هكا خدوج. ايوا شنو؟ ما عجبكش الحال؟ كيفاش بغيتي نتكلم معاك؟ انا جاية غير باش نقول لك الخدامة ديالك راه عندي في الدار. اجي اجي اجي. شنو مشات دير عندك؟ قالت لك لاله اللي ما بقاش بغات ترجع لعندك وبغات تبقى معايا انا. ها ساليتي مع الراجل بغيتي تدي حتى الخدامة. شوفي انا جيت غير نعلمك الا مشات لك شي حاجة راه الخدامة ديالك مازال عندي في الدار، وبلا ما نطولوا. سلام هاد الساعة. ايوا هادي سالات معايا جابت ليا الذبوح. اجي وتشوفوا معانا. وشي في الهم يغني والهوى حاله يا ناس. من دار لدار اسمع أخبار، من دار لدار تعرف أسرار، من دار لدار تلقى أخيار.